باش نحضروا اليوم مع بعضنا دجاجه روتي في الدار تعمل 66 كيف ياسر بنينه تذوب ذوبين في الفم. وباش نعطيكم لي ديتاي الكل باش تجيكم الدجاجه نتاعكم مشوشه وطايبه في حقها. نخليكم تتبعوا الفيديو. خديت الدجاجه متاعي نظفتها بالقدا ونفختها في الماء بالخل والقارص والزنجبيل وخليتها مده ساعتين. ونحضروا لها الماريناد نتاعها. في صحن حطيت كعبه طماطم غير قشره، فلفل حار، ثوم، زنجبيل، مغرفه موتارد، مغرفه ياغورت طبيعي، فاح دجاج، فلفل احمر، كليل زعتر وحبق، كميه باهيه من الملح وزيت زيتونه ومغرفه عسل. نرحوهم بالباهي. نشفت الدجاجه نتاعي ونصب عليها الخليط ونعملوا لها مساج بالباهي. نغطوها بالبلاستيك ونخلوها من الاحسن ليله كامله. ومن غدوه قصيت الخضره بالطول، بطاطس فناريا وبسباس. جبت الدجاجه نتاعي والباقي نتاع الماريناد اللي فضل لنا من الدجاجه باش نغلفوا به الخضره اللي حضرناها. في الطبق اللي باش يدخل للفور حطيت حكه باللار، عبيتها بالماء، تنجموا تستعملوا دبوزه باللار ونحط عليها الدجاجه. تنجموا تحطوا الدجاجه نتاعكم هكيك على الخضره. وحطيت الخضره نتاعي كيما تشوفوا، والباقي نتاع الماريناد زدته شويه ماء وصبيته في الطبق ونغطيها بالقدا بالبابي سلوفان والبابي الومنيوم. ندخلها للفور على 250 درجه مده ساعه ونص. من بعد نخرجها كيما تشوفوا وندهنوها بالصوص نتاعها. نعاودوا ندخلوها للفور تتجمر بالباهي. وهذه الدجاجه نتاعنا ان شاء الله عجبتكم وصحه وبالشفاء.